أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذا مرضت فهو يشفين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم أسأل الله العظيم رب العرش العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم رب العرش العظيم أن
يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما.